شي بضحك كتير ما؟ بكرة الصبح وقت رح نقيها للخادمة رح تشوفي كيف ضحكتك رح تختفي. ريتي. لازم نلاقي خادمة للبيت، حتى لو الباقي تمسخروا، بس هي رح تكون أول خطوة إله بإدارة الأعمال. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.